اهلا بيكم. انا حسام سمير بتاع ديزاين. في فيديو النهارده هنتعرف عن موقع ومنصه كانفا، ازاي ان احنا نستخدم المنصه دي في التصميم سواء اعمال السوشيال ميديا او الاعمال المطبوعه. ناس كتير بدات تتوجه للمنصه دي بخلاف الادوبي فوتوشوب، لان المنصه بتقدم لك خيارات كتير جدا، زائد ان هي سهله، وده اللي احنا هنتعرف عليه بالتفصيل من اول خطوات التسجيل لحد خطوات الديزاين وحفظ العمل. بالتالي ده هنشوفه النهارده بشكل عملي. لكن قبل ما نتوجه للجزء العملي، لو دي اول مره تشوفني فيها، يا ريت ان انت تدعم القناه تحت باشتراك وتفعل زر الجرس. كمان مهم جدا ان انت تدعم الفيديو ده تحت بلايك، لانه مهم بالنسبه لي وبيزيد عدد اقتراحات الفيديو للناس اكبر او شريحه اكبر. بالتالي اتمنى ان انت تدعمني، وخلينا نتوجه للبي سي ونبتدي الجزء العملي ونقول بسم الله. اول حاجه هنيجي نفتح موقع منصه كانفا. طبعا هسيب لك اللينك في اول تعليق مثبت اسفل الفيديو. هيجي يفتح عندك منصه كانفا بالشكل التالي. لو طلعت عندك باللغه الانجليش وانت عايزها باللغه العربيه زي اللي عندي، هتيجي تنزل لاخر الموقع، هتلاحظ ان انت عندك المربع دوت. لو جيت دوست عليه تقدر تختار اللغه العربيه زي ما انا عامل، فيفتح لك واجهه الموقع كانفا باللغه العربيه. بعد كده عندك هنا حاجة اسمها تسجيل دخول. لو انت عندك حساب بالفعل هتبتدي تسجل دخول، او انك هتيجي تدوس سجل الان. بمجرد ان انت تفتح الاوبشن ده، عندك ان انت تبتدي تسجل عن طريق الجوجل، الفيسبوك، او عن طريق البريد، او حتى رقم الموبايل لو دوسنا متابعة بطريقة اخرى. وليكن مثلا انا هاجي اعمل له ربط بعملية الجيميل بتاعي، فابتدي اجي هنا اختار الجيميل بتاعي، وهيبتدي ان هو يسجل معايا. طيب دي اول خطوة احنا انشأنا فيها الحساب بتاعنا. عندك بعد كده هيبتدي ان هو يفتح لك النافذة الستاندر بتاعة منصة كانفا، بمعنى ان هو هنا عنده محرك البحث واللي من خلاله ان هو بيبتدي يقول لك بعض الاقتراحات اللي انت ممكن تكون عايز تصممها. فبيبتدي يقول لك لو انت عايز تصمم مستند دوس هنا، او لو عايز تصمم فيديو دوس هنا، وهكذا. وليكن احنا خلينا نستخدم منصة كانفا بالشكل الاحترافي اكتر. فبالتالي هنعمل ايه؟ هنبتدي نيجي عند كلمة ابتكار تصميم او كرييت لو انت بتستخدم اللغة الانجليش، وهدوس عليها. ابتدي تلاحظ ان هو طلع لك الاوبشنات ديت كلها. بمعنى عندك بعد كده حاجة اول خطوة او اول خانة، عندك حاجة اسمها تخصيص الحجم. لو جينا دوسنا عليها هيبتدي يقول لك والله لو انت عندك حجم معين انت عايز تدخله، حددهولي وحدد الوحدة اللي انت شغال بيها، بيكسل ولا الانش ولا السنتيمترز وهكذا. او ان احنا بقى نقدر بعد كده ان احنا نيجي ناخد من المقاسات الستاندر. وليكن مثلا انا عايز اعمل صورة مصغرة بتاعت يوتيوب، فهاجي اكتب هنا في محرك البحث ده صورة مصغرة، فهتبتدي تلاحظ ان هو ابتدى يقول لك صورة مصغرة للسناب شات، صورة مصغرة لللينكد او للانستجرام وهكذا. انا والله هختار صورة مصغرة لقنوات اليوتيوب. فهتلاحظ ان هو هنا بيبدأ يقول لك ان الصورة المصغرة المساحة الستاندر بتاعتها 1280 بكسل في 720، وهو المقاس السليم. فلو جيت دوست عليها كليك كده، لاحظ ايه اللي هيحصل. هيبتدي يفتح لك نافذة العمل بتاعت الديزاين او التصميم بالمقاس السليم. هتلاحظ كمان ان انت بدأ يفتح لك حاجة هنا على ايدك اليمين، حاجة اسمها القوالب. القوالب دي اللي هي التمبلت الجاهز. بمعنى ايه الكلام دوت؟ لو انت عندك وانت بتتصفح القوالب دي لاحظت اي حاجة عجباك من هنا، تقدر مثلا انا اجي ادوس كليك على القالب ده، فهينزل لك في نافذة العمل بتاعتك. طيب انا هستفيد ايه من حاجة زي دي؟ لو انا بصمم صورة مصغرة لقناة اليوتيوب بتاعتي بالفعل زي ما احنا شايفين، انا اخترت القالب ده، اقدر ان انا اجي ادوس دبل كليك على اي عنصر هنا واخصصه زي ما انا عايز. وليكن الراجل ده كان كاتب دليل الاساسي للمبتدئين، لا انا عايز اجي هنا ادوس دبل كليك واحذف اللي هو كان كاتبه، واكتب مثلا الربح من الانترنت. فبالتالي زي ما انت شايف ابتدى ان هو يكتب لي الجمله اللي انا عايزها بنفس الفونت اللي كان مستخدم في القالب. اقدر بعد كده زي الفوتوشوب ان انا ادوس كليك واحرك العنصر الاليمنت بتاعي ده هنا في اي مساحة انا عايزها في منطقة العمل، كمان بنفس الكيفية. وليكن انا عندي الراجل ده كان حاطط اللوجو بتاعي، انا مش عايز اللوجو ده، اقدر ادوس عليه كليك وادوس علامة الباسكت ديت او ديليت في الكيبورد فهيتحذف معايا. طيب لو انا عايز ارفع اللوجو بتاعي الشخصي، لو انا بصمم بالفعل وانا عايز ارفع اللوجو بتاعي انا الشخصي، هعمل ايه؟
عندك هنا في القائمة اللي على ايدك اليمين لو انت بتستخدم اللغة العربية، وعلى الشمال لو انت بتستخدم الانجليش، حاجة اسمها التنزيلات او الداونلود. لو جيت دوست عليها هتلاحظ حاجة اسمها تحميل الملفات. هاجي هتصفح ملفات الكمبيوتر بتاعتي واختار اللوجو بتاعي، فهينزل عندك بالشكل ده. هتيجي تدوس عليه كليك، هينزل في نافذة العمل بتاعتك. اقدر بعد كده ان انا اخصص النافذة زي ما انا عايز، اكبر واصغر اللوجو بتاعي زي ما انا عايز من الزاوية او الزاوية الاربعة اللي على ايدك فوق وتحت وتحت وهكذا. وابتدي ان انا اصغر اللوجو حبة حلوين وانقله مثلا في المكان ده. ممكن كمان ان انا اجي اسحب العنصر بتاع المثلث دوت واخلي اللوجو لوحده بالمنظر ده. فانت بتبتدي ان انت تخصص التمبلت بالطريقه اللي انت عايزها. وليكن مثلا انا عايز اغير كلمه دوره الالعاب دي لشاهد الان، بحيث ان دي الصوره المصغره بتاعتي. بنفس الكيفيه لو انت عايز تضيف صورتك مكان الراجل دوت، اقدر ان انا احمل صوره من الكمبيوتر. وليكن مثلا خليني اختار اي صوره مصغره من اللي عندي ديت، فهتنزل عندي بالمنظر ده. اقدر اسحب الصوره بتاعتي ديت واروح لحد الاليمنت اللي هو فيه عنصر الراجل دوت واسيب. هبتدي ان انا غيرت الراجل بالصوره اللي انا عايزها، او صورتي الشخصيه او صورتك انت وهكذا. تقدر بعد كده ان انت لو عملت اي عمليه وحابب ان انت تتراجع عنها، عندك في الكيبورد كنترول زائد حرف الزد هيتراجع عن العمليه دي، او انك هتبتدي تعمل زي الوورد او الاكسل، عندك هنا رجوع وعندك هنا اعادة. يعني انا عايز ارجع خطوة او اتقدم الخطوة اللي انا رجعتها. طبعا هتلاحظ دايما ان انت عندك العلامة ديت، واللي بيقولك من خلالها ان هو بيحفظ لك الشغل بتاعك بشكل تلقائي اثناء ما انت شغال. فما تخافش وانت بتصمم ان النت يفصل او النور يقطع او حاجة من دي. طيب ده بشكل مختصر اول استخدام للحاجة دي، ان انت تقدر تبقى عندك تمبلت. والتمبلت ده لو جينا عند نافذة ايدنا اليمين ودوسنا على كلمة تصميم، هتلاحظ ان هو ادالك الاف التمبلت اللي انت عايزه. او تقدر تيجي هنا في محرك البحث تبحث عن اي قالب تمبلت انت عايزه نفس الكيفية زي ما وريتك. هتيجي تدوس كليك هينزل عندك التمبلت وتبتدي ان انت تخصصه بالكيفية اللي انت عايزها. وبالفعل بعد ما هتخلص التصميم بتاعك حابب ان انت تحفظه. طب هتحفظه ازاي؟ عندك حاجة هنا اسمها المشاركة او الشير لو انت بتستخدم النسخة الانجليش. لو دي جينا دوسنا عليها هتلاحظ في المشاركة دي او الشير بعد ما خلصنا الديزاين بتاعنا ان انت عندك حاجة هنا اسمها التنزيل. لو دوست عليها هيجي يقول لك والله انا عايزك تختار لي الفورم اللي انت عايز تحفظه بيه، هل PDF PNG JPG وهكذا. فبالتالي هختار مثلا انا عايز احفظه JPG، فهدوس تنزيل هيعمل لك عملية البروسيس دي، وهتلاحظ ان الفايل نزل عندك على الكمبيوتر بالديزاين اللي انت عملته بالمقاس السليم وكامل الريزوليوشن. دي كانت اول استخدام لاستخدامات منصة الكانفا، فان احنا نستخدم تمبلت موجود بالفعل، وان احنا نبتدي ان احنا نخصص التمبلت ده في الحاجة اللي احنا عايزينها. طيب لو انا بقى عايز اصمم تصميم خاص بيا انا، يعني انا مش عايز اخد حاجة من التمبلات ديت وعايز اصمم حاجة خاصة بيا انا، فهبتدي ارجع لشريط الخصائص اللي على ايدك اليمين ده. هتلاحظ حاجة هنا اسمها العناصر دي لو انت جيت دوست عليها هيفتح لك بالشكل التالي. هتلاحظ حاجة عندك هنا اسمها الاشكال اللي هو المربع والرنجل والدائرة وهكذا. لو انا جيت مثلا دوست على شكل المربع دوت هينزل لك مربع لونه رمادي بالشكل ده. لو انا عايز اغير لون المربع ده اقدر ان انا اجي ادوس عليه كليك، وهتلاحظ ان انت عندك فوق في الشريط دوت حاجة اسمها اللون. لو انا جيت دوست على كلمة اللون دوت هفتح لك النافذة دي اما انك هتدخل هنا كود لون بشكل يدوي، او انك هتبتدي تستخدم اي لون من الالوان الستاندر اللي هو مديها لك. هتلاحظ ان المربع بيتغير لونه بالفعل، او ان هو بيدي لك هنا تدرج لوني. وليكن مثلا انا هستخدم التدرج اللوني ده، وهبتدي بعد كده ان انا اكبر حجم المربع ده في صفحة العمل بتاعتي، بحيث ان دي هتبقى الخلفية الستاندر للصورة المصغرة اللي انا شغال عليها بالفعل. بالتالي هتلاحظ ان هو ادالك الصورة التدرج اللوني على كامل محيط الصفحة. فبالتالي اصبحنا ان احنا بنصمم بشكل يدوي. طيب لو انا نزلت الخلفية واللون مش عاجبني، او انا حابب ان انا ارجع اعدل عليه مرة تانية نفس الكيفية، هدوس عليه كليك
واجي عند ايقونة اللون ديت ادوس عليها كليك، فاختار اللون اللي انا حابه مرة تانية. وليكن مثلا انا هرجع للتدرج اللوني دوت، وهبتدي بعد كده ان انا مثلا عايز اكتب تكست. فالتكست عندك حاجة هنا اسمها النص او الفونت، لو جينا دوسنا عليها هتلاحظ ان هو بيديلك الاف الفونتات بشكل مجاني وبشكل مدفوع. طب تقدر تفرق ما بين الاتنين دول ازاي؟ هتلاحظ ان في الفونت المجاني المعاينة بتاعته نازلة على طول، ولكن الفونت المدفوع هتلاحظ كلمة برو عليه وجنبها علامة التاج. فالبرو دي للناس اللي هي عاملة اشتراك مدفوع على منصة كانفا. طب خلينا احنا نستخدم مثلا اي فونت من الفونتات المجانية، وليكن انا الفونت دوت عاجبني بعد شكل المعاينة ده، فهدوس عليه كليك هيبتدي ان هو ينزل عندك بنفس الكيفية. اقدر بعد كده ان انا ادوس هنا كليك و اكتب الجملة اللي انا عايزها، تابع الفيديو. واقدر بعد كده ان انا اصغر حجم الفونت ده من البلس والماينس هنا، بحيث ان انا اخلي التكست بالطريقة اللي انا عايزها. كمان لو انا حابب بقى ان انا اغير لون الفونت نفسه اللي انا شغال عليه، انا كتبت الجملة دي وحابب ان انا اغير شكل الفونت، عندك هنا برضو بنفس الكيفية. لو جينا شفنا في الشيت الخصائص هتلاقي حاجة اسمها لون النص، لو دوست عليها هتلاحظ ان انت عندك الالوان الستاندر، او انك انت تيجي تدوس على علامة البلس دي وتبتدي تختار اللون بتاعك بشكل يدوي زي ما بتعمل في ادوبي فوتوشوب او الستريتور. فهتبتدي تلاحظ ان اللون بيتغير معاك وان الفونت بدأ يتخصص بالفعل. بعد كده تقدر ان انت تسحبه في اي مكان، او انك تصغر الحجم بحيث ان الفونت هيبقى في المنطقة دي، وتبتدي ان انت مثلا تضيف صورة، تيجي هنا على علامة التنزيلات ترفع صورة مرة تانية ويبقى دي الصورة بتاعتك، فيبقى انت خلصت شكل الديزاين بتاعك او صممته بشكل يدوي. طيب هل دي كل الحاجات اللي اقدر اعملها على منصة كانفا؟ بالتأكيد لا، انت تقدر تضيف بعض المؤثرات على الحاجات اللي انت بتنزلها زي الاليمنت والفونتات او الاشكال اللي انت بتنزلها دي. طيب ازاي؟ لو انا جيت هنا دوست على النص ده هتلاحظ في شريط الخصائص فوق ان انت عندك حاجة هنا اسمها التأثيرات او الافكت. لو جينا دوسنا عليها كليك هتلاحظ ان النافذة دي طلعت لك. طب النافذة دي استخدمها في ايه؟ عندك حاجة هنا لو انا حابب ان انا اعمل زي شادو تحت الجملة بتاعتي، فممكن اجي هنا اقول والله اعمل لي تظليل، فلاحظ ايه اللي حصل، ان هو عمل لك تظليل اسفل الجملة او شادو باللون الابيض. طب اللون الابيض ده ثابت معايا؟ بالتأكيد لا، عندك هنا اللون الشادو اهو. لو جينا دوسنا على الخانة دي اقدر بعد كده اخصص لون الشادو زي ما انا عايز، فهتلاحظ ان لون الشادو اتغير معايا زي ما انا كنت حابب. لو انا عايز اتراجع عن الخطوة دي زي ما اتفقنا هدوس كنترول زائد حرف الزد، او اني من فوق من السهم ده هدوس هنا كليك فيتراجع عن الحاجة دي. اقدر بعد كده ان انا اقول له الانماط ده مش عاجبني انا مش عايزه، او ممكن اقول له اعمل لي شادو تحت الجملة بالطريقة دي. او عندك كمان بقى بعض المؤثرات التانية زي مثلا انا عايز النص مجوف، يعني عبارة عن ستروك وفي النص فاضي، او ان انا والله عايزه مخطط، يعني يعمل لي النص وفي ستروك خط او حافة من خارج النص، فابتدي اخصص اللون بتاعه بنفس الكيفية وهكذا. تقدر بقى ان انت تستكشف الحاجات دي او المؤثرات دي مع نفسك، لكن انا حبيت افهمك ازاي ان انت تبتدي تضيف بعض المؤثرات على التكست او الاشكال اللي انت بتنزلها اثناء التصميم. فبالتالي انت بتيجي تدوس على العنصر هتلاحظ كلمة تأثير او الافكت طلعت لك، هتدوس عليها هيفتح لك بقى النافذة ديت، واللي من خلالها تقدر تدوس السمك او الشفافية او تغير اللون الاليمنت اللي انت شغال عليه وهكذا. طيب خلينا نحذف كل العناصر ديت. هل دي كل استخدامات التصميم واحنا شغالين؟ بالتأكيد لا. انت برضو لو جيت عند العناصر او كلمة العناصر ديت هتلاحظ ان هو عندك هنا حاجة اسمها محرك البحث الخاص بمنصة كانفا. لو جينا دوسنا عليها وكتبنا مثلا كلمة فريم هيبتدي ان هو يطلع لك الاف العناصر اللي انت تقدر تستخدمها اثناء التصميم. هتلاحظ برضو ان في حاجات برو وحاجات مجانية. طب ايه الفرق ما بين البرو والمجاني؟ بشكل مختصر جدا انا اقدر ادوس على حاجة من حاجات البرو دي وهتنزل عندك بالفعل وتبتدي ان انت تخصصها وكل حاجة زي الفل. ولكن المشكلة فين؟ المشكلة هنا ان انت لو جيت دوست على العنصر ده هتلاحظ ان في حاجة اسمها العلامة المائية. لو جينا حفظنا
التصميم بعد ما خلصناه هتلاحظ ان العنصر ده مكتوب عليه هنا كانفا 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 اللي هي العلامة المائية، فبالتالي التصميم هيبقى شكله بشع او سيء. فانت وانت شغال حاول ان انت تشتغل بالحاجات اللي هي فور فري، وليكن مثلا انا عندي العنصر ده مجاني فاقدر استخدمه. هينزل عندي الاليمنت ده، اقدر بنفس الكيفية ان انا اغير مثلا اللون بتاعه اخليه اللون الاصفر. طيب لو انا عندي شكل زي ده وعايز اعكس شكله، يعني اخليه من اليمين للشمال فوق لتحت وهكذا، لو انا دايس على عنصر زي دوت هتلاحظ حاجة اسمها هنا الانعكاس. لو دوسنا عليها، او فليب لو انت بتستخدم النسخة الانجليش، لو دوسنا عليها هتلاحظ ان انت عندك انعكاس افقي، فابتدى ان هو يودولك يمين وشمال او رأسي فوق وتحت. فبالتالي تقدر ان انت تعمله عملية انعكاس وتسحب الاليمنت في المنطقة اللي انت عايزها. تقدر تعمل لها دوران لو انت عايز جزء معين يظهر في الاليمنت، وليكن مثلا عايزه في المنطقة دي من الديزاين يظهر بالشكل ده وهكذا. تقدر بقى ان انت تبحث عن اي حاجة هنا فهتطلع لك اسهم، اشكال، خلفيات، اي حاجة انت عايزها تبحث عنها هنا في المحرك ده، فهيطلع لك الاف الحاجات اللي تقدر تستخدمها. ولكن يفضل ان انت تبحث باللغة الانجليش، لان مع التجربة والاستخدام الانجليش بيطلع لك عناصر اكتر والعربي بيطلع لك عناصر محدودة جدا. فبالتالي خليك في الانجليش وتقدر تستعين بجوجل وتاخد الجملة الانجليش تبحث بيها في محرك البحث فيطلع لك النتائج. طيب هل دي الاستخدامات كلها بتاعت منصة كانفا؟ بالتأكيد لا. عندك بعد كده حاجة اسمها الرسم. لو جينا دوسنا على ايقونة الرسم ديت تقدر ان انت تبتدي ان انت ترسم اي حاجة انت عايزها، وليكن انت معاك سبورة او بتعمل عملية شرح لحد، تقدر ان انت تستخدم ادوات الرسم ديت من هنا. مجرد ان انت تدوس على ايقونة الرسم ديت فتبتدي تختار الرسم اللي انت عايزه، تحدد اللون اللي انت عايز ترسم بيه، فيبتدي ان هو يرسم معاك. طيب ايه تاني ممكن نستخدمه في منصة كانفا؟ هل دي كل الاستخدامات؟ لا. تقدر بعد كده ان انت ترجع على الصفحة الرئيسية لو انت مش عايز تحفظ العمل بتاعك زي ما اتفقنا مشاركة او شير، وتدوس تنزيل وتحفظ بالفورم بتاعك. تقدر ان انت تدوس الصفحة الرئيسية وهيرجعك تاني على الصفحة ديت. هتلاحظ بقى ان انت بقى عندك حاجة هنا اسمها المشاريع. المشاريع دي اللي هي لو جينا دوسنا عليها هتلاحظ ان دي المشاريع اللي انت كنت شغال عليها، تقدر ان انت تفتحها في اي وقت وان انت تبتدي تكمل عملية التصميم بتاعتك مرة اخرى. فبالتالي عندك اوبشنين للحفظ، اما انك بتحفظ على ايميلك هنا جوه البرنامج، او انك بقى بتخلص الديزاين وتعمل شير او مشاركة وتعمل عملية تنزيل بالفورم اللي انت عايزه وتدوس تنزيل. طيب ممكن نستخدم كانفا ازاي مرة تانية؟ نقدر نستخدم كانفا بطريقة افضل، وهي عن طريق الذكاء الاصطناعي. ازاي نقدر نعمل حاجة زي دي؟ تقدر عندك هنا حاجة اسمها ايقونات التطبيقات، لو جيت دوست عليها هتلاحظ ان هو هنا بيديلك اوبشنات كتير. من الاوبشنات التطبيقات دي حاجة اسمها الصور، لو جينا دوسنا عليها هتلاحظ ان هو هنا بيديلك محرك صور خاص بمنصة كانفا زي اللي بتطلع لك على شاتر ستوك او المحركات الصور الخاصة. تقدر بدل ما تعمل عملية داونلود وترفعها من جهازك مرة اخرى وهكذا، ان انت تيجي على التطبيقات ديت وتختار كلمة صورة وتبتدي ان انت تعمل عملية سيرش، او انك تختار اي صورة من الصور اللي عندك هنا بشكل مجاني، هتنزل عندك تبتدي ان انت تخصصها داخل الديزاين بتاعك انت. طيب ممكن نعمل ايه تاني من خلال التطبيقات دي او ايقونة التطبيقات ديت؟ هتلاحظ لو انت نزلت لتحت شوية ان هو بيديلك الاف التطبيقات اللي هي الذكاء الاصطناعي اللي بيساعدك اثناء التصميم. من استخداماتي انا الشخصية ومن خبرتي هقول لك ايه هي افضل اداتين في الذكاء الاصطناعي في منصة كانفا او كانفا. الاداتين دول هو بكل بساطة اول اداة اللي هي ماجيك ميديا. هتلاقي حاجة اسمها عندك هنا الماجيك ميديا، لو جينا دوسنا عليها كده هتلاحظ ان الماجيك ميديا ايقونتها نزلت عندك، وان هو فتح لك حاجة اسمها منصة الحوار او شات الحوار. طب انا هستفيد من ماجيك ميديا دي في ايه؟ بان انا استخدمها في التصميم عن طريق الذكاء الاصطناعي. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انا اقدر اجي هنا لجوجل اقول له والله لجوجل انا عايز انشئ غلاف كتاب للقصة الرومانسية حزينة حيث اسم الكتاب لن اعود، وحطيت اسم الكتاب في علامتين تنصيص، فابتدى جوجل يترجم لي اللغة العربية الى انجليش. اقدر اخد بقى الانجليش ده كوبي وارجع هنا في الشاتنج او منصة الشات دي هدوس
كنترول زائد حرف الفي، فهيبتدي ان هو يضيف لك الجملة اللي انا خدتها من جوجل كوبي بيست، وده التصور او الخيال بتاعي انا. هقدر بعد كده عندك بعد ما تكتب التكست عندك حاجة هنا اسمها الانماط دي لو جيت ادوست على عرض الكل هتلاحظ ان هو هنا بيقولك عايز شكل الانماط الذكاء الاصطناعي يطلع لك صورة على اي شكل من الاشكال اللي هي انا بحددها لك من هنا، ولكن انا بفضل دايما ان انا اخلي الانماط لا يوجد. ليه؟ لان بالاستخدام او بالتجربة اكتشفت ان كلمة لا يوجد دي بتخلي الذكاء الاصطناعي يبقى افضل معاك في الديزاين، فبالتالي انت هتخلي الانماط عندك هنا لا يوجد. وعندك اخر حاجة اسمها نسبة العرض. بمعنى ايه؟ عندك ان انت بتقول له انا عايز التصميم ده مربع او مستطيل او انك عايزه افقي لشاشات الموبايل، فتقدر ان انت تحدد نسبة العرض الى الارتفاع قبل ما ندوس انشاء للصورة. ليه؟ لان انا مثلا لو انا عايز الصورة مساحتها كبيرة وكنت مختار الشكل اللي هو العمودي اللي بينفع للموبايلات او شاشات السكرين، هيطلع لي ديزاين افقي في حتة صغيرة، لما اجي هكبره للمساحة الكبيرة زي كده هيبقى في عملية مط، فالديزاين هيبوظ منك. فانت مثلا هنيجي نختار احنا الشكل المربع دوت، وخلاص احنا كتبنا التصور او الخيال بتاعنا وحددنا هنا الانماط اللي احنا عايزينه. في حالتي انا هخليه لا يوجد زي ما اتفقنا، وهاجي ادوس انشاء صورة. هو هيبتدي كذكاء اصطناعي ان هو ياخد الفونت بتاع التكست بتاعك، واللي انا قلت له فيه ان انا عايز انشئ كتاب لقصة حزينة رومانسية وعايزك تنشئ لي الغلاف ده، فبالفعل ابتدى ان هو كذكاء اصطناعي ياخد التكست بتاعك ويحوله لك على هيئة ديزاين زي ما بيحصل في موقع ميد جيرني. فابتدى ان هو يقترح عليك الاربع خيارات دول، واللي هو صممهم لك بالفعل بناء على الخيال اللي انت كنت مدخله. فبالتالي اقدر اجي هنا ادوس على اي ديزاين من اللي هو اختاره لي، هتلاحظ ان هو عمل لي ديزاين فهم ان انا بتكلم عن فتاة حزينة، وابتدى ياخد اسم الكتيب ويضيفه لي بفونت مميز من عنده كذكاء اصطناعي شايف ان الفونت ده مناسب للحاجة اللي انا عايز اصممها. او ان هو مثلا صمم لي ديزاين زي دوت فهم برضو ان انا بتكلم عن قصة رومانسية ما بين اتنين وان هي لن تعود ابدا، فابتدى يكتب لي التكست بالفونت ده، وهكذا. تقدر بقى ان انت تختار اي حاجة من اللي الذكاء الاصطناعي اقترحها عليك وتبقى الديزاين بتاعك، او انك تقدر تعمل عملية عودة ومرة تانية تكتب حاجة جديدة وتحدد النسبة الى العرض وانك تبتدي تنشئ الصورة. هتلاحظ ان انت عندك هنا تحت كلمة انشاء الصورة ديت حاجة اسمها استخدام 1/50. الرقم ده بيبتدي يقل كلما استخدمناه مرة في التانية في التالتة، لان احنا على النسخة المجانية، انما الناس اللي هي عندها حساب مدفوع عندها الاوبشن ده بشكل غير محدود. وليكن انا دي الاداة الاولى اللي انا عايزك تهتم بيها اللي هي الماجيك ميديا. تقدر كمان ان انت لو انت عايز تعمل بدل صورة بالذكاء الاصطناعي تعمل فيديو، ان انت تيجي عند كلمة فيديو دي بنفس الكيفية تاخد التكست بتاعك او الخيال اللي انت هتكتبه في جوجل هنا، تاخد الانجليش بتاعك وتعمل له عملية كوبي بيست هنا وتدوس انشاء الفيديو، فيبتدي ان هو يعمل لك فيديو بالذكاء الاصطناعي قايم على التخيل بتاعك اللي انت دخلته هنا. طيب دي اول اداة معانا في كانفا. تقدر كمان لو انت رجعت على التطبيقات هتلاحظ ملايين التطبيقات الاخرى اللي قايمه على الذكاء الاصطناعي. طيب ايه التطبيقات التانية اللي انا انصحك ان انت تبتدي تستكشفها على منصة كانفا؟ ان انت عندك هنا التطبيق دوت واللي هو بيحول لك اي فيديو انت متصور فيه بيعمل لك عليه عملية تفريغ. يعني انت لو شخص ظاهر في فيديو بيعمل لك عملية تفريغ، فيبتدي يخلي الشخص يظهر من غير الخلفية الباك جراوند اللي انت متصور عليها. عندك كمان الاليمنت او الاداة ديت واللي بتحول لك التكست لكلمة 3D. طيب ايه اللي انا انصح بيه من هنا بعد اداة الماجيك ميديا؟ عندك اداة هنا لو نزلت لتحت شوية حلوين هتلاحظ في اداة هنا اسمها انمي ستايل. انمي ستايل دي احنا بنستخدمها كتير اثناء التصميم، خصوصا في الاغلفة او الصور اللي احنا بنبيعها على مواقع زي مواقع امازون. بنيجي هنا بيفتح لك برضو منصة حوار زي الذكاء الاصطناعي، تبتدي مثلا تقول له انا هنا عايز فتاة جميلة في مناخ الشتاء مثلا، ده التخيل بتاعي. فهنا هاجي اخد كوبي بيست واجي هنا ادوس كنترول زائد حرف الفي،
وادوس كرييت، فيبتدي ان هو يفعل لي الاداة بالذكاء الاصطناعي واللي هي انمي ستايل ديت. فهيبتدي ان هو يصمم لي ديزاين قايم على الانمي اللي هو اكتر الى النسبة اليابانية او الشكل الياباني اكتر. فبالفعل ابتدى ياخد الديزاين يصممهولي. انا هنا كنت عايز فتاة جميلة في مناخ الشتاء، فبالفعل هو جاب لي في بنت انمي ستايل وحوالينها مناخ الشتاء. اقدر بعد كده ان انا استخدم الصورة دي في ان انا مثلا احطها في المنطقة دي كده، واخصص الخلفية دي مثلا اخليها لون مناسب للون اللي انا اخترته في الحتة دي، بحيث ان انا اعمل كده عملية ماتش كولر للالوان، وابتدي بعد كده ان انا اكتب التكست بتاعي فتبقى دي الصورة المصغرة اللي انا كنت بصممها او هكذا. طيب دي الادوات اللي انا انصحك بيها. عندك بعد كده الاف الادوات هنا، زي دي مثلا بتحول لك اي صورة انت تحطها الى سكتش مرسوم، ودي برضو بنستخدمها على منصات زي منصات امازون في كتيبات الاطفال، وتقدر بقى ان انت تستكشف الحاجات دي بنفسك. ولكن انا شرحت لك اهم اداتين لان دول اللي احنا دايما اغلبنا بيستخدموا مع موقع كانفا، او مش هتلاقي ناس كتير بتقول لك التجربة ديت. طيب دي لو انا صممت التصميم ده، تقدر بقى ان انت ترجع للصفحة الرئيسية وتيجي عند كلمة ابتكار او تصميم، وتبتدي ان انت تحدد اي منشور او اي حجم زي ما اتفقنا انت حابب ان انت تصمم عليه. وليكن مثلا انت عايز تعمل سي في لحد او بورتفوليو سيرة ذاتية، تقدر تدوس عليه فيفتح لك بشكل ستاندر المقاسات بالشكل السليم، وبنفس الكيفية هتلاقيه هنا مديلك تمبلت سواء عربي او انجليش. اي تمبلت من دول تقدر تختار بتاع سهل المصالح ده، وتبتدي ان انت تخصص اي حاجة فيه. ولو انت شايف ان نافذة العمل وانت شغال صغيرة او انت مش شايف الحاجة اللي انت بتصممها، عندك هنا المؤشر ده بيتكبر ويصغر، تقدر تصغر وتكبر منه بحيث ان انت تبتدي تخصص اي حاجة انت عايزها وتدوس عليها. في الاخر بعد ما تخلص هتدوس شير او مشاركة وتعمل لها عملية تنزيل بالفورم اللي انت عايزه. طبعا انت لو انشأت فيديو على منصة كانفا هتيجي تحفظه MP4 مش هتحفظه JPG. دايما تلاحظ الحاجات اللي انت هتحفظ بيها، لان هو لو فيديو انت حولته JPG هينزل عندك ثابت، ولكن لو حفظته بالMP4 هتلاحظ ان هو نزل عندك متحرك بالفعل. بس ده باختصار كان منصة كانفا. دايما لاحظ ان انت عندك هنا ايقونة المشاريع، لو جيت دوست عليها هتلاحظ ان هو دايما بيديلك اي مشروع انت كنت فاتحه تقدر ترجع له مرة اخرى وترجع ان انت تصمم عليه في اي وقت او تكمل تعديل عليه في اي وقت. وبكده ده كان فيديو النهارده واللي اتعرفنا من خلاله على منصة كانفا او موقع كانفا، وازاي ان احنا بنستخدم المنصة ديت في اعمال السوشيال ميديا او اعمال المطبوعة. وريتك كل حاجة بشكل عملي من اول التسجيل، خطوات التصميم وحفظ العمل، وازاي ان المنصة دي بتوفر لك تمبلت جاهز كتير تقدر ان انت تحرره زي ما شفنا مع بعض وتخليه يتخصص في الديزاين بتاعك انت او يخدم مصلحة الديزاين بتاعك انت. فبالتالي ده كان فيديو النهارده، اتمنى ان انت تكون طالع مستفيد، ولو عندك اي استفسار سيبولي تحت في التعليقات وهجاوبك عليه. ولو دي اول مره تشوفني فيها يا ريت تدعمني بانك تشترك في القناه وتفعل زر الجرس، كمان تدعم الفيديو ده تحت بلايك. كان معاك حسام سمير، انا بتاع ديزاين، والسلام امان.